عبد الله، بتوع الممنوعات، بتوع الحاجات الحلويات، والله العظيم حلويات. بص يا محمد اهو، ربنا يخليه ويديه الصحة ويجمع الكنوز اللي في مصر كلها. ده مكان كنوز تحف، ده تقف تتصور جنبه ما يمشيش، ده تقف تتصور جنبه كده اهو. لسه بنقول يا هادي اهو، لسه على الارضيه. والله العظيم انا ما شفت الكلام ده عند حد في مصر كلها، لفيت ياما ولفيت مصر كلها ما شفتش الكلام ده عند حد. ممنوعات تاني بعد تريام دي اس انجليزي، هم يحاربونا عرفناهم وخدنا منهم المكن. دي ممنوعات طبعا، دي مش فرامل، دي غرام، فرامل الناحيه التانيه يعني. دي الفرمله بتاعتها. بص عمرك شفت موتوسيكل الفرامل بتاعته في الشمال والغرام بتاعته في اليمين؟ عمال ورا زي العجله برضه. بص زي العجله دي بتاعتها بدايه الصنع ما كانش وصل. ده كله شغل انجليزي. انت في تاريخ حياتك ما ركبت موتوسيكل، عمرك شفت فرامل الشمال؟ تعالى كده، دي الشمال اهي، دي فرامل. في اليمين بقى بتلاقي الغيارات. آثار آثار آثار، شايف لحد في مصر. لما صنعوا الموتوسيكل ده ما كانش في حاجه اسمها مساعدين. بص زنبلك في الكرسي اهو، ده زنبلك هنا في الكرسي اهو. اقسم بالله انا ما شفت مكان زي ده عند حد في مصر اهو. بص زنبلك اهو، فيها حمالة نص ورا زي العجل. ده شغل انجليزي اهو. بتاع الاثار، اثار هنا في اثار ورشه اولاد عبد الله بفيشه بحيره. اللي عنده من ده كداب في مصر كلها، مش هنتكلم كتير، المكان اللي بيتكلم عن نفسه. خش عليا كده، انت مش داخل ورشه موتوسيكلات ولا ورشه، انت داخل متحف اثار. ده الاثار، تعالى اتفرج. اثار اهو، اثار اهو، ده كله اثار. ده ولسه اهو. اثار اهو، هو بيجي كده. ده بيجي كده اهو. بص ده لسه جاي. هنا احنا هتدب في الروح. ده لسه شدله شويه. لسه هيتظبط، لسه هيتشد. هنا ممنوعات، ممنوعات كده، مواتير بيهمات اهي. اللي عنده من ده كداب في شبلد الاثار.